Joueur ما يطلعش senior ما لا، إيه، هذا هو الخدمه. الخدمة انا ما تقوليش في les catégories jeunes لازم les résultats. انا ما نسحقش les résultats، انا نسحق واش تمد l'équipe senior comme joueur de qualité اللي غدوه يلعب titulaire en senior en étant jeune وينجم espérer يلعب peut-être في l'équipe olympique ومن بعد باش يروح يسيدي l'équipe A. انا هذا هو اللي تهضر معايا. انا تقول لي ديت les titres، ديت كاع les titres تاع الدنيا، ما يهمنيش واش عندك en senior. في كاع les clubs رانا نشوفوا pratiquement كاع ما قليل قليل. قلال quelques clubs. Quelques clubs. يطلع واحد ولا او اثنين هكذا. Donc انا هذه ما في هذه le président اخي il faut que لازم يدور لهذا الشيء، parce que هنايا رانا نشوفوا ما نجيبش كيفاش نسميها، نسميها حقره، نسميها discrimination، نسميها، سميوها كيما حبيتوا. مول الصنعة وهو اللي يكون.